ايه اقل مجهود ممكن تعمله وتلاقي بيه نتيجه؟ معظم الناس بتلعب 3 مجاميع لكل تمرين، بس ايه اللي هيحصل لو لعبت مجموعتين بس؟ هل هتاخد نص النتيجه؟ طب لو لعبت مجموعه واحده بس، هل هتلاقي اي نتيجه اصلا؟ بص، العلم عنده اجابه للموضوع ده. بالنسبه للقوه، مجموعه واحده تقيله تلعبها مرتين او 3 في الاسبوع هتبني قوه عند معظم الناس، وفي دراسه اثبتت كده. وبالنسبه للصحه، الموضوع اقل من كده كمان. ساعه واحده بس من شيل الحديد في الاسبوع كفايه انها تقلل خطر الوفاه من كل الاسباب بحوالي 30%. وللضخامه والنمو العضلي، عشان اي عضله تكبر انت محتاج بس 4 مجاميع قويه في الاسبوع عشان تلاحظ نمو عضلي حقيقي. بالنسبه لعضله الصدر مثلا، ممكن تمرنها كده: مجموعتين قويتين تمرين بنش فلات بالدمبل يوم الاثنين، ومجموعتين تجميع كابل يوم الخميس، وبس كده. وافتكر ان مستر اولمبيا 6 مرات دوريان ييتس بنى صدره على نفس النظام ده بالظبط، 4 مجاميع في الاسبوع. ممكن النظام ده ما يدكش اقصى واكبر نتيجه ممكنه ليك، بس اكيد هيديك نتيجه ملحوظه جدا. واي تمرين هتعمله مهما كان قليل احسن بكتير من انك ما تتمرنش خالص.